أبدأ كلامي بالتحية والإعراب عن ما في صدري من معزة وتقدير للصاحب اللي لا لقيته ولا غاب، راعي طويلة ما يجي منه تقصير. دونت اسمه عندي بداخل كتاب ضم الرجال الوافية والمناعير. سلام يا حامد وللكيف شراب، نتعب على شانه ونضرب مشاوير. كيف ينومسنا على طيب ترحاب مع سجة الخاطر ورمينا وتعشير. ولينحنت شمسه كما حنيت الداب، وقام النهار يوادع بتالي عصير. تجمعوا ربع لهم علم ما خاب، وساقوا القوافي مثل سوق المغاتير. من حولهم شبه على حيد الأطناب، تصلي دلال الراكزات المساطير. من حولهم شبه على حيد الأطناب، تصلي دلال الراكزات المساطير. في مجلس ما فيه حاسد ومغتاب، جمعة رجال تجمع الطيب والخير. هذا ترى كيف النشامة والأصحاب، نقوه عن اللي ينفخونها هل الكير.